ليش عم تشوطها لهنيك وتقول ايه هات جيبها؟ يلا معلش، في كلب مو كلبات. تعال اقعد هون. تعال هلا هي بتجي لعندك، تعال. يلا اطلع موجود. طيب هلا حتجيب لك هي يا رادي، رادي. بدنا فانتا موجود. Kakva fanta portokal? Malka. Da. I kakvo drugo? Jedno kafe. Jedna mineralna voda. Toplo. Ne studena. Studena. أول شي بدك تشرب الفانتا. انت شو بدك فيها؟ شو جابت؟ انت الطلقة صغيرة، انا جابت كبيرة. مين حبيبي؟ انا. مين روحي؟ لا انا. لا الي ولا انا؟ انا. امتى بدنا نروح على الجامع بابا انا وياك؟ بابا. طب امتى بدك تقرا الفاتحة وسورة الإخلاص؟ مو اليوم اتفقنا؟ شو رأيك نروح على الجامع وحط لك الكرسي تبع القرآن وحط لك قرآن وتقرا اليوم؟ طيب. نروح؟ ايه. هلا بس نخلص بنروح انا وياك من هون على الجامع. ايه. حبيبي. ايه بس نخلص، اخلص المي. لا اول الفانتا خلص.